السلام عليكم البنات، المهمات، الاخوات، لاباس عليكم؟ بخير. نتمنى الفيديو ديال اليوم يا ربي يلقاكم على خير وبخير في احسن حال. مرحبا بكم خواتاتي، الف الف مرحبا بكم. اقتراح جديد، يوم جديد، غادي نوجد معكم السفنج كيجي زوين وكيجي بحال القطن. نتمنى تتبعوا الفيديو من الاول حتى للتالي. اكيد اول وحده غادي ديرو غادي يصدق معها وغادي يجيها زوين. اخواتاتي نصليو على الحبيب النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله وصحابه اجمعين. البنات ما تنساوش خواتاتي واحد ال like، واحد partage الفيديو، فضلا منكم وليس امرا. مرة مرة كتنساو لي ال like البنات. الا جات على خاطركم سالوا الفيديو بالاشارات ديالو. اللهم اجعلها يا ربي في ميزان حسناتكم ويعطيكم ما نويتو في خاطركم خواتاتي. انا اللي دخلت عندها كندخل بصدق، الله اللي شهد عليا، على بركة الله، بركة الله. بالنسبة للدقيق عندي هنا نص ديال الفرص ونص ديال الدقيق ديال الدار. صافي عندي هنا الخماره ديال الخبز، الخماره ديال الخبز. ندير الماء دافي. دابا عافي شوية بدا يبرد شوية الحال، ندفي الماء. غادي نعجن معكم السفنج ديال الدار كيجي زوين. صافي غادي نبقى كنزيد الماء حتى ما يبقاليش الدقيق. نحاولوا ما نخفوش باش ندلكو، مازال خصنا ندلكو باش عارفين السفنج خصو يتسلك باش كيجي زوين. عاد ندير الملحة. دابا هاد الملحة كتبقى على حسب، هانتوما كنزيد الماء غير بشوية وانا كندلك. راكم عارفين ما خصو شي يشرب في مرة السفنج. كندلكو مزيان، كنبقى نزيد الماء بشوية غير بشوية حتى نحصلو على العجينة خفيفة. صافي البنات بعدما هلكتو دابا غادي نحطو شوية. حيت كيتلصق معليش. هانتوما البنات شوفوا العجينة بعدا ما طلعت، شوفوا الفقاعات، شوفوا تبارك الله. دابا غادي نقرصو باش غادي يسهل عليا نقليه. نقرصو ونرجع معكم. صافي البنات هانتوما بعدا ما قرصت غادي نكمل التقراص ونرجع معكم. هانتوما شوفوا واخا خفيف ما تخافوش منه. ندير المقله تسخن ونكمل هادشي التقراص ونرجع معكم. هانتوما البنات بعد ما ساليت التقراص درت هاد المقيله هادي فيها شوية ديال الزيت. هانتوما عاوتاني درت هادي حتى هي فيها الزيت. يخليكم معايا غادي نشارك معكم الطريقة ديالي. هانتوما البنات نسبق من اللي قرصت الاولى، نسبق منها. هانتوما نخليو الزيت تاع تسخن مزيان، عاد نديرو السفنج ديالنا. هانتوما البنات دابا غادي نهزها ونديرها في المقله الاخرى، نهزوها غير بالمهل باش ما كت. هانتوما خليكم معايا، نديرها هنا. هانتوما خليتها هي كتقلى تما عاوتاني ونزيد. هانتوما ما نخافوش منه، واخا خفيف ما نخافوش منه. صافي البنات غادي نستمر بنفس الطريقة. هانتوما هادي شوفوا تبارك الله كيجي ما شاء الله فقاعات. هاي حتى جوج مقلات كتسربي راسك وكيجي السفنج زوين. بهاد الطريقة هادي كنخليوه حتى كيتحمر مع الجنيبات هكا، عاد كنقلبوه، ما كنقلبوهش وهو خضر. صافي دابا غادي نقلبها. صافي البنات غادي نستمر بنفس الطريقة حتى نسالي الكمية اللي عندي كلها. كنشارك طريقتي بالنسبة للمبتدئات، وحنا كلنا ملي كنشوفوا شي حاجة دارتها شي اخت حطاتها كنتفكروا كنعاودوا نديروها. صافي دابا غادي نستمر بنفس الطريقة عاوتاني، غادي نحيد هذه اللي طابت وندير موراها هذه اللي مازال في المقيله. هانتوما كتشوفوا مقلين الزيت باش كيجي زوين، عاد عاوتاني نديروها هنا. صافي خواتاتي الله يخليكم. صافي البنات هانتوما كتشوفوا بعد ما ساليت الشكل النهائي ديال السفنج ولا السفنج كيجي ما شاء الله. شوفوا الكمية اللي عطاني لا باس بها تبارك الله ما شاء الله، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. نتمنى اختي اللي بقات معايا حتى لهنا ما تنسينيش واحد اللايك بطبيعة الحال الا عجبك الفيديو. شوفوا تبارك الله شحال كيجي زوين، تبعوا الطريقة وتبعوا المقادير، ما فيش كثرة المقادير، عادي بحال كنعجنو خبيز وخصو السر ديالو في الدلك كيجي غزال. بصحتكم وراحتكم البنات، مرحبا بكم خواتاتي، الف الف مرحبا بكم. التحقوا القناة اللي معايا من قبل البنات. شكرا خواتاتي على اللايكات على الكومونتيرات، اللهم اجعلها يا ربي في ميزان حسناتكم ويعطيكم ما في خاطركم. غنقسم معكم تشوفوا الشونج خواتاتي قدام عينيكم كيجي ما شاء الله. شوفوا تبارك الله كيجي مجعب زوين. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وما تنساوش واحد اللايك واحد الاشتراك.